على الأرض البنك السعودي البريطاني. وكتعود أحداث هذه القصة هذه إلى منتصف القرن العشرين وخصوصا في الخمسينيات. هاد منطقة الإحساء كان واحد الراجل ومرتو باش يشريو شي بقعة أرضية يبنيو فيها دار يسكنوا فيها هو ووليداتو. فعلا الراجل قلب وطاحت عينيه على واحد الرقية، شراها وبدا كيبني فيها. في هذيك الفترة اللي بدا كيبني فيها دار واحد البراكة حداها تما كينعسو فيها هو ومرتو. المهم هذاك السيد كل ما هو كيبني في هذيك الدار ملي كينعس كيحس براسو مخنوق، ديما كيحلم بلي شي واحد خانقو، كيحلم بشي كوابيس خايبين، حاجة فوق من الخيال. ملي فكر قال ودي راه واقيلا غير من كثرة الجهد اللي كنجهد على راسي هو اللي سبب ليا في هادشي هذا، بمعنى ما قالش الارض هي السبب في هادشي كامل. ما عليناش، ملي كمل الدار بناها كاملة بدا كيوجد ليها الفراش ديالها والصالون وكذا والكوزينه وسميتو الاثاث داكشي كامل اللي غادي يخص، جهزها كاملة. هاد الدار تقريبا نقول لك دايرة بحال شي mini villa، دايرة ليها السور بمعنى محلقة. كانوا سعداء هو ووليداتو بهاد الدار هادي جديدة وتحولوا ليها. ملي سكنوا فيها بداو كيشوفوا شي احداث غريبة، وحتى هاد مول الدار هذا حتى هو كثر عليه داكشي في المنام ديالو. فكر واحد الفكرة قال اجي خليني نمشي للعمرة، اعتمر بمعنى ندير العمرة لعل وعسى هادشي هذا يمشي. وملي اعتمر ورجع غير ما زاد في هادشي هذا، ولاو تما الاصوات يسمعوهم غراب، يسمعوا المواعن كيتحركوا وتيتقرقبوا في الكوزينة، يسمعوا شي حوايج اللي هي غريبة. مرة تيقولوا مع راسهم باللي راه غير الخدامة هما اللي يسببوا هاد الاصوات، والخدامه حتى هما واخدين فكرة باللي راه مالين الدار هما اللي نايضين وتيديروا هاد الصداع. المهم واحد النهار ناضت المراة واحد الصباح وبغات تجري على هاد الخدامة، قلت لهم ودي نتوما ما كتحترموناش، كتجلسوا حتى الليل وكتبرزطونا، كتبقاو تقلبوا في المواعن وكتبقاو تمشيو وتجيو في الدار، برزطونا ما كتخليوناش نعسو نرتاحوا. الخدامات حتى هما قالوا نفس الهضرة اللي قالت المراة، وهنايا تعجب الزوج قال كي كان عليناش. مشاو هذوك الخدامة بقات الدار خاوية فيها غير مالي الدار اللي فيها، ما كاين لا خدامه لا والو. المهم نعسو في اليوم التالي سمعوا شي حاجة كتمشى في السطح الفوق، استغرب مول الدار، فاق هو ومرتو وقالوا راه واقيلا شي شفاره جايين باغيو يسرقوا الدار. هز معاه واحد موس وهز معاه واحد الجعبه ديال الحديد، والمراة هي تسلحات وطلعوا للسطح، لقاو جمال فوق السطح اخوتي، جمال معنا. استغربوا واحد الغراب شديد، صدموا. قال لك واه المراة ملي شافت داكشي هربات، نزلت وهربات في حالتها. وبقى مول الدار تما كيشوف واه كيفاش جاو هاد الجمال لهنايا. المهم ملي بقى كيفكر بحال هكا واحد شوية وهو يهضر مع واحد الجمل من هادوك الجمال، قال له ودي هاد الارض علاش شريتيها وبنيتي فيها؟ هاد الارض ديالنا وجيتي وبنيتي فيها، خاصك تخرج منها. هنا نقز الراجل من السطح، هبط لتحت هربان من داكشي اللي شاف، خايف وكيترعد. هذاك النهار خرج من هذيك الدار هو وولادو، والغد ليه دارها في البيع وشراتها واحد الشركة بنات فيها ديور هذوك باكستانيين دوك الهنود اللي كيجيو تما كيخدموا مكة. ملي حتى هما شافوا شي حوايج غريبة من هذاك المبنى حيدوا من تما. دابا راه تحول هذيك الارض بنا فيها بنك سعودي بريطاني تبنى فيها دابا. العبرة من هذه القصة هذه هو الانسان ملي بيشري شي ارض ولا بيشري شي دار ديما يسول الجيران ويسول الناس اللي قراب تما. المهم هذه النهاية ديال القصة ديالنا خوتي، القصة اخرى ان شاء الله. تحياتي لكم الى فيديو اخر ان شاء الله.